السلام عليكم البنات. غنديرو كيلينتي الشمالي. عندي هنا رابعه ديال الحمص مدقوق، لتر ديال الماء، معلقه صغيرة ديال الملح، واحد بيضة ونص كاس ديال الزيت. صافي كنخلطوا جميع المكونات، كنبداو نضيفوا الماء شوية بشوية وحنا كنحركوا باش يحيدوا ديك التكتلات. من بعد كنضيفوا الماء كامل لتر مع رابعه ديال دقيق الحمص، كنغطيوها وكنخليوها ترتاح واحد نص ساعة. من بعد ما ارتاحت كناخذوا اللاطه ديال الفران، كندهنها بالزيت من الجناب ومن كل شيء، كنعاود نحرك الخليط ونكبو في اللاطه مباشرة. كندير واحد معلقه كبيرة من الفوق ديال الزيت وكندخلها للفران اللي كيكون شاعل من قبل، وهي بعد ما بدات كطيب في الفران تحمرت لينا، شعلنا عليها من الفوق باش تحمر وكنقطعها معاكم. قدمتها كيف ما كيقدموها الشماليين في papier cuisson، درت عليها شوية الكمون، شوية السودانية.